شريفات فيها خاصين زوينين. تخيل 2 دراهم. ها؟ 2 دراهم الوحده. بغيتي زوين والله، كنجيبهم داك مولات الماع، بغيتي تحسب لهم. تبارك الله عليكم وليداتي، وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ على خير وبخير، تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى لكم تكونوا بصحه جيده يا ربي. الله يسهل عليكم، الله يجعل يدخل عليكم هذا العيد بالرزق وبالتيسير وبطول العمر يا ربي، باي واحد اللي هو شي حاجه الله يكمل عليه بخير، والله يعاونكم مع وليداتكم اللي تيقراو، واللي داخل المدرسه الله يسهل عليه والله يعطيهم النجاح والله يعطيهم شي عام زين يتوفقوا فيه يا ربي. نهار جديد وفيديو جديد، واليوم راه الجمعه، نهار الجمعه، الله يجمعنا ويجمعكم في الخير. كاع اللي ناوي شي حاجه زوينه الله يعطيها ليه. امين. اللي ناوي شي حاجه الله يعطيها ليه، اي واحد ناوي شي حاجه زوينه في حياته الله يعطيها ليه. نهار جديد وفيديو جديد. هو اليوم راه جات عندي حبيبه اختي مولات الكحل. الله. بغا الكحل دابا يكتب لي commentaire بانه حنا بغينا الكحل، ومشيت انا باقا. بعتي الكحل بعدا حبيب؟ ما غيبقى، انا راه ما ديتوش واحد السيده مصياني عليا ناس وفين ديال. كيتباع واحد فيه العشوب، كيتباع هو معشب فيه كلشي. ايوا هي هذيك، مشيت لسيدي علي على واحد الغرض نقضيه، تقديت معايا هذا الرزيق وقلت نشارككم مع وليداتي، علاش لا. وعواشركم مبروكه دايرها، تا هو كيقولوا شهر تا هو راه عواشر، الايام الله كلها عواشر وايام الله كلها زينه. هي اللي جاي راه ذكرى ماشي كيقولوا عيد. ذكرى أنا أختي. ذكرى المولد هادشي النبوي. يلاه ولا كيقولوها. لا. حنا بكري كنا كنعرفوا. هي الناس كلهم كيعتبروا عيد وانما هي ذكرى. ولا الناس اللي يقولوا. يقولوا جوج عيد اللي تحتفل بهم وكلشي. إيه، حتى هو ذكرى المولد النبوي. ايوا ها بدات توزع الشباكي. والله الا كنت غنقول لك جيبي العنب. راني جبت ساعة العنب بلا سوق. مالو ما زوين. الحوانت كان هذا زوين، هذا زوين، هذا داكشي لا زوين العنب داكشي. هي في السوق كتخيل فاش بغيت. تخيري في اللي بغيتي. الصراحه صح طيب. اش كدير في شبكه وحده. اي شبكه صغيره، فين ديك الشبكه البيضاء كبيره؟ دير فيها مطيشه في الثلاجه. هي. شبكه حتى والغلا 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 والغلا. صافي. والغلا، لا ويني جوج منا شويه، واش ندير؟ كلشي ولا غالي. على كل حاجه جوج منا شويه، ديري هذاك البنان حبيبه. كلشي ولا غالي، والله يعفو والله يعطينا شي عام زين يا ربي. امين. نتمنى يكونوا شي عام زين، اللي عنده صحيحته ولا عنده كلشي. كنبغيو نبارطاجيو معكم هادشي، كل عنده رزيقو في المحالو، كل عنده خيرو في محالو. انا ضروري خصني نبارطاجا معكم هادي، الا جات شي قضيه ولا جات شي حاجه نبارطاجا مع الوليدات ومع البنيات. يجي عندي مرحبا بيه. مسكات. اه مسك كيعجبني، انا كنموت عليه. زوين هاد البيض. كنموت عليه. احسن من داك الكحل. غنجيب لك الكحل دابا. لا هذا زوين. عشت ايام سميك تاع العنب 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 العنب، بدات لي ضحكه. oui سير تهوي عليك هذا. من يكون كاع ما تقرب لي. دابا عينها باغا تشوف. من يكون كاع ما تقرب ليه، ومن يشوفوا عند الناس بحال عمرنا حنا ما تقدينا. ها. عارف مش كتقدر، عارفين الحاجه الزوينه. هذيك دلاعه ولا شنو يجي؟ هاي هذه اختي اللي تنزلت. انا اللي وبانت. بحالي جايه تركب. انت اللي هبطتيها. انا اللي بغيت. هذه دا خوتي عبد خوها وجاتها زوينه. هي اللي نديها لك، انا جبتها لها. شديها قدام كيف. لا الا مقربين من مزيان. جبت الحليب هذا راه سليم ما تيخسرش. جودة، هذا جودة ماشي جوده. سليم. مش سليم، كيعطيني سليم. جودة. كيخسر. وراه اي حليب راه كيخسر. لا. خاصو واحد يفوت كيوفى دغيا. la date ديالو. علاش عطاني هذا وانا قلت لي عطيني لا؟ الجودة ماشي سليمة. انا قلت لي عطيني سليم زعما باش يبقى. قلت لها اش غنقول لك، قلت لها والله ما غنشوف la date ديالو. هاك اختي ما عرفت، انا قلت لي عطيني سليم، هاك قلت لي بغيتي. 7 2024، باقي تا ديالك. تفكرتي. هاكي راه هي اللي القايد. نديرو بها شفتكم كاشير على داك. شنو؟ الحليب ديري باخويا. هاك. هذا السكر glacé، هذا التيت هنا. جبت هذا اللي فطروا به الصباح، جبت الملحة على الله ما باقي. باقي شي حاجة. هذاك النهار انا هرس عليك قلت لي من هذا. اتاي تا وجدتو بعثو باقي ولا ما باقيش؟ هادشي تبتي كل حاجة ديريها في بلاصتها. ما كتقصر شي كتبقى مزيان. بزاف. بزاف. قلتي 18 بزاف. خميره نصيفطوا الحوانت هنا كاين. فيهمش. ما كاين الحوانت. حاجة تلقايها وعشرة ما تلقايهاش. 20 انا ماشي. انا جبت السميد ثاني ماشي. جبت السميد. جبت الارض ديال الدقيق. ديال الحلوات. قلتي باغا ديري الحلوة. آه. ديريها شوية، ديري لنا. شوية. 3 كيلو، كل كيلو من نوع بارك علينا، ما قادرين على حلوة فارده. انا جبت لك الدقيق ديال الحلوة، قلت اختي بغيتي الدقيق تاع الحلوة. هذوك 15 ما كتجي انت الحال. شكون؟ لا دار. ها انا جبت لك هذا، بغيتي ديري. جبتي جوج، مالك؟ ديك الساعة جيبها واحد راه باقي الاخر فيه النص. ها وانا قلت ما قدهاش. ما عرفت اختي، انا ما كان جبت لك سنيده. ها انا جبت لك اللبده. شنو قلتي ديري؟ 4؟ لا هي 3. ديري شنو هي اللي؟ رايو. لا. لا ديال الخمارات ديال الحلوى هذه. Vanille. خمارات. خمارات، هذا. شوكولاط مربع. قلتي بغيتي هذاك الشيء اللي وصيتيني عليه، انا جبتو. هذا كوك. الكوك، هذا داك. Vermicelle. الثلاجة الفريكو باقي عندنا حنا الفريكو. جبت vermicelle، قلتي بغيتي شنو اللي وصيتيني عليه، انا جبتو. كتعقلي يا. قولي لي على راسي بولوش كتبولوش نسيناها ديري. ديري الفريك. كنا حنا ديال جوج ديال جيت جوج طيور تاع الدجاج، اجي حنا كنستهلكو تاع الدجاج. في اخبارك دوك اللي جاب عزيز 3 رسالة درت الميكات. ولاد غير الله يستر الدجاج، اش غنقول؟ دغيا. هما جوج طيور ديال الدجاج جبتو مع الله ما 3 عرفتش فرارج. الدجاج ولا ما بقاش. والله الا 3 والله فرارج. جاب 3 جابهم الناس. مع الخدامة ومع تستهلكوا السوغيز. شلاضه. زوينة. شوف اختي هاي 1100. هاي الله اعلم علاش طيحت توحم عليا. زيدي. ديري لي شلايضه. زيدي. بصيله. زيدي. شوية الخيار، شوية الدانيه. زيدي. شلايضه زوينة ناكلوها هاي. صافي. صافي، هادشي اللي بغيتي. قبل ديك الكوكا تفس فس فس تحطي راه قتلتيني. اختي ما انا ما كنديروش الشلاضه راه كنديروها. قتلتيني صافي. الدراري خوتي شحال كيفوق. عندي البصله ما بقاوش البصله. خيزو جبتك خيزو. عندك. البيض هرسك شوف. عندك. 20 بيضة. بغيت ولا غالي. وشنو شي حاجة ما غاليش النعناع. هذاك الميكيش راه ما قلتيش. لا هذه فيها الدجاج. عندك النعناع عطية الحبيبة بالي هذه بيه. فيه النعناع، هذا تحيد تحيد هادشي بقى الحبة نقي الربيع. هو الربيع. بطاطا علاش جوج مرات بطاطا الاخرى؟ سيدي. هاي. هاي هنا. هذاك باقي الميكات. المطيشه، الفلفله، البطاطا على جوج مرات حيت ما مشيتش نهار 3 السوق. مشينا نهار 3 السوق وتقداو لقينا العيد ويجوا عندنا الحباب وتجي طفلتي مسكينه والدار بيضاء هي وليداتها مرحبا بهم يصيبوا بعدا بنادم ما ياكل ويصيب بنادم ما يجبد. ايوا لاش ديك الخنشه تاع الدقيق ها هي واقفة قداش حلوة. عندنا الدقيق ما عرفتش هي الدقيق اللي كنعجن به انت الزبدة العزيزة عليا كنموت. تموت عليها. قسما بالله. سونترال. زوينة. ما كنبغيش الفرماج، لا هذه زوينة والله يا سونترال. زوينة. شحال هذيك؟ راه شي 20 درهم. زوينة. نديرو في السفرة. هذه زوينة، هذه فنه، هذه احسن من هذيك الزبدة ديال الحك. هذيك ما نحملهاش كنموت عليها. وناض. عاد شهيتها نجيبها، عاد حتى ساليت. عاد بان لك هادشي. وحيد وانا نرجع هادشي ثاني شي كتخربيق. هاكي شربوا داري خلوني انا بلاش، صافي نشوفوا. شوهتينا صافي، اش باقا تشوهي؟ جيبوا وليداتي، غادي نجيبوا الخزنة تشربوا من المهدي وخلوني انا، فهمتي؟ هذاك العسل اللي جبت يا شربت له المهدي. اصحاب الجماعة كتقرقر هات خرجوا. هات. سليم اللبن. لا، اللبن ديالي هذا، هات. الله، المخزن ديال المهدي هذا لا خلاه ولا طول في هادشي. قلتي بغيتي دانون، دانون. كيف كتحطوا مع العشرين نقول لهم قداش نشوفوا واقفين، لازم ياخذ شي حاجة خفيفه. ياكلها خفيفه وصافي. انا عزيز عليا هادشي تاع السقاط، عزيز عليا. اكثر من الدراري الصغار. ايوا وليداتي، هو هذا القضية انت حنا غنقطعوا معكم الفيديو، تنجمعوا هادشي كل حاجة تكون بلاصتها ونشاركوا معكم غدانا. دايرين كسكسو، نشاركوا معكم كسكيتنا وغدانا وكله خير في محله وبالصحه والراحه. وشوفي انا ماشي هادشي هو المهم. هنا هو المهم. ماشي هادشي هو المهم. والصحة. راه الصحة هي المهم. راه اللي عنده صحيحته راه عنده كل شيء، عنده ما يرزق في الدنيا. اليوم واخا يكون هاد القضية، واخا يكون عنده الفلوس، واخا يكون عنده مريض، يكون بنادم مريض ما عندوش الصحيحة، خصو باش يتقاتل. شي حاجة ما تحلي ليه. لا، شوف حتى شي حاجة ما تحلي ما كاش الصحه. راه الصحة هي كل شيء. راه اي واحد رزقيه بصحيحته، ولا الله يعطيه صحيحته والله يعطيه باش يكون بهذا الشيء. الحمد لله ما عندناش ما خصناش، الحمد لله والشكر لله. كنطلبوا الحنان مع بعضياتنا وكنطلبوا شي حاجة زوينة نشوفوها في حياتنا هذا العام. يا ربي الله يعطينا شي عام زين، الله يعطينا شتا الرحمه، واللي مات الله يرحمه، الله يرحم هاد الناس اللي ماتوا مساكن بالماء واللي ماتوا في مساكن. الجبال، الله يرحمهم ويوسع عليهم، وهادو اللي باقي مساكن الله ييسر لهم والله يصوب لهم. وعاش سيدنا وعاش الملك ديالنا، والله يحفظه والله يخلي لنا تاج وروزنا. ربنا راه عائلة، اش غنقول لك، الله يطول عمره والله يخلي لي صحيحته. وانتم معنا حتى الاخير فيديو، واللي دخل الفيديو ديال لينا j'aime، الله يسهل عليكم والله يجيب لكم التيسير. هادشي اللي كاين هو هذا. نوضي حبيبه. زين. خاصو كمان. الدجاج يزيد بالصفاي مقطع. انا نجيب الدجاج، مبقاش عندنا صوصه، عندنا فعلا هذيك الدجاجة نفع في الكسكس هادي. هبطي حداك البرمان، شي نزيد لك هنا. هذا هذا. عالي عليك دابا تقلب عليك. حتى حاجة ما تقلب. واش كتقطعيه؟ ولا ضروري كنقطع وعاد كندير الصوص. ديما خلي الظروفات زوينة. راه كاين الدجاج، راه كاين. جبنا معرقوش من الكيسان تاع اللبن. الكسيكسو ديالنا هو اليوم الجمعة. يلا. هانتوما يا المشاهدين. فاطمة ولات وحده اخرى. يلا وليداتي، بالسلامة عليكم، وفيديو اخر ان شاء الله جديد. الله يعاونكم، والسلام عليكم وجمعتكم مباركة، والله يسهل عليكم. جبدي لي معالق.